دونك نمشيو للدي عاوتاني. ندي حتى هي نفس لو كا، غادي نتريتيو كل وحده بوحدها. دونك باش ما ندوخوش شويه علينا. دونك هنا عندي سينوس بي سور 2 موان اكس فوا كوسينوس بي موان اكس بلس كوسينوس بي سور 2 موان اكس فوا سينوس بي موان اكس. دونك هادو راهما باينين ديجا بلا ما فيهم حتى شي حاجه، غير هنا زاد عندي لو برودوي وصافي. دونك سينوس بي سور 2 موان اكس غادي نمشي لو طابلو ديالي. دونك هذا سينوس ديال بي سور 2 موان اكس هو كوسينوس اكس. دونك سي كوسينوس de x. Au cosinus ديال p moins x. En cosinus p moins x, نمشي sur le tableau غتلقاو هو moins cosinus x. Donc بحال fois moins cosinus de x. Donc عندي هنايا plus cosinus p sur 2 moins x هو sinus x. دونك صافي نحيدو هادي لنا. دونك سي سينوس اكس فوا هنا هاد فوا درتها بالعاني غير باش من هنا حيت عندي لو موان باش ما طراش ليا هنا واحد كونفيزيون. صافي دونك خليوها فوا حتى الاخر ونخليوها نحيدوها. دونك الا مشينا شفنا السينوس ديال بي، سينوس ديال بي موان اكس غنلقاو هو سينوس اكس. دونك فوا سينوس دو اكس دونك est égal à دونك غتعطيني هنا موان كوسينوس اكس او كاري بلس سينوس كاري دو اكس. دونك هذه هي ليكسبرسيون ديال دي. دونك نكملوا ليكسبرسيون اللي بقات الاخرانيه في لا بروميير كيسيون اللي هي او. دونك حتى بالنسبه ل او غادي نمشيو بنفس لو ريزونمون غنتريتيو كل وحده بوحدها، ولكن هنا خاصني ننتبه لواحد القضيه لان عندي هنا لو كاري كوسينوس كاري وسينوس كاري وكوسينوس او كاري. دونك حتى هو غنتريتيه في نفس الحاله، ولكن هنا عندي الكاري نرد ليه البال راح نعرفوا علاش. دونك الا جينا هنا عاوتاني كوسينوس كاري دو اكس بلس 11 بي، دونك هادي غنحاول نردها على شكل دو كابي فاهمين، حيت هذا عندي كيفاش داير ان بير. دونك خاصني نردو بير، خاصني نخرج واحد لو بي. كذلك بالنسبه لهنا عندي 9 بي، دونك خاصني نخلي هي 8 بي بلس بي باش يعطيني 9 بي. خاصني نخرج واحد البي باش يعطيني على شكل دو كابي. وهنايا بيان سور راه عندي 9 بي سور 2، دونك هنا عندي سور 2 هنايا في المقام عندي جوج، دونك اوتوماتيكمون خاصني نفكر فاش في بي سور 2. دونك غنمشيو اونصومبل باش نخدمو هادشي. دونك غادي تمشي ليا هنا كوسينوس، سي كوسينوس غنحاولو في الاول غير نفرقو ديال اكس بلس بي بلس 110 بي بلس سينوس كاري ديال نخليوها نقلبوها واخا نخليوها بي موان اكس بلس 8 بي. لا غير قلبتها وصافي بلس كوسينوس كاري دو اكس موان هنا غتعطيني 8 بي بلس بي لو تو سور 2. دونك نرجع عاوتاني نفس الحاله. دونك هنايا الا شديت هادو درت الاقواس، دونك هادي كتكتب على شكل اكس بلس هذا عدد زوجي دونك 2 كا بي. دونك الكوسينوس ديال اكس بلس 2 كا بي هو كوسينوس ديال هاد لو اكس اللي هو غونت اكس بالنسبه لي هنا. دونك ايتيغالا كوسينوس كاري ديال اش ديال اكس بلس بي. اوكي نجيو عاوتاني الاخرى اللي بقات بلس. كذلك بالنسبه هنا حتى هو نفس الشيء، اقواس هنايا باش تبان لي على شكل اكس بلس 2 كا بي. وسينوس اكس بلس 2 كا بي هو سينوس اكس. دونك بلس سينوس كاري ديال بي موان اكس. دونك هنا بلس نخليها لي بوحدها كوسينوس كاري ديال اكس موان. دونك انا خصني نرد البال لهاد الموان هادي، حيت هاد الموان هادي اللي عندي هنايا ملي غادي تجي تدخل غتدخل على هادي وغتدخل حتى على هادي اللي هنا. دونك شنو غادي يولي عندي؟ دونك غادي تولي عندي سي موان
بي سور 2 موان 8 بي على جوج سي 4 بي. فاهمين؟ دونك هادي راه حتى هي كتكتب على شكل اكس بلس 2 كا بي. ها هو هنا بالنسبه للكا، بالنسبه لهنايا الكا خدا العدد شحال؟ خدا العدد ناقص جوج. افيك كا راه قلنا سي ان نومبر اونتيي ريلاتيف دونك ابارتيان لونسومبل زد. دونك هنايا باش ما تدخلش في هاد الموان، دونك هنا كا راه خدات القيمه ديال موان 2 حيت موان 2 فوا 2 سي موان 4 بي. دونك سي بون غادي ندوزو ليكسبرسيون الاخرى. دونك هنايا عندي كوسينوس ديال اكس بلس 2 كا بي هو كوسينوس ديال هاد لو اكس، ولكن غنرجع لهنايا نبدا نحلل كل وحده هنا بوحدها. دونك كان عندي كوسينوس كاري ديال اكس بلس بي، وانا كنعرف بان ردوا البال على هاد الموال اللي هضرت عليه هنايا، انا كنعرف بان الكوسينوس ديال واخا نقلبها باش تبان لكم ديال بي بلس اكس راه هو اكس بلس بي اي تيغالا. الا مشينا للجدول غنلقاو بان الكوسينوس ديال بي بلس اكس هو موان كوسينوس دي اكس. علاش؟ انا راه حيت عندي هنا او كاري، ملي غادي نرفع هذا او كاري دونك راه غنرفع هذا كامل حتى هو او كاري، دونك غادي يولي ليا هو كوسينوس كوسينوس كاري دو اكس ماشي الموان. دونك انا علاش قلت لكم ردوا البال الموان غير على ود هاد القضيه. دونك غادي نكملو. دونك قلنا بان كوسينوس كاري دو اكس كوسينوس ديال اكس بلس بي ولا بي بلس اكس هو موان كوسينوس ديال اكس، دونك موان كوسينوس ديال اكس، ولكن راه شنو هو او كاري بلس. كذلك انا بالنسبه لنفس الشيء، دونك سينوس بي موان اكس هو سينوس اكس، دونك انا عندي ماشي مشكل ما كايناش الموان، دونك سي سينوس كاري دو اكس. وهنا في الاخر غتبقى ليا بلس كوسينوس كاري ديال ديال غرانت اكس اللي هي اكس موان بي سور 2. هذه غتمشي لموان غتبقى ليا سي كوس كاري دو اكس بلس سينوس كاري دو اكس بلس. انا دابا عاوتاني عندي واحد المشكل، انا ما كنعرفش الكوسينوس ديال اكس موان بي، ولكن كنعرف لو كوسينوس ديال بي موان اكس. دونك انا شنو غنحاول ندير؟ غنحاول نعمل بواحد لو موان على الانتيريور. دونك الا عملت بالموان دونك غتولي عندي هنا بي سور 2 موان اكس ياك، ساشون كو كوسينوس ديال ديال موان اكس راه كيساوي لو كوسينوس دو اكس. هادي راه كاينه حتى هي في لو طابلو. دونك لو كوسينوس ديال دي موان بي سور 2 موان اكس شحال غيكون كيساوي؟ بحال قلنا نديرو هنا واحد الشونجمون فاريابل ولكن غير بلوبسيرفاسيون. بحال قلتي هذا هو اكس، دونك لو كوسينوس ديال موان هاد الاكس هذا راه هو كوسينوس ديال غرانت اكس، وهاد غرانت اكس اللي هو بي سور 2 موان اكس بي سور 2 موان اكس. دونك هاد الموان هادي بحال قلنا غير غادي تحيد. دونك غادي نرجع هنايا ايت ايكالا اولا بعد هادي غادي تمشي ليا ايت ايكالا غادي راه فو ان، دونك غتبقى ليا هنايا سي ان ايت ايكالا ان بلس. دونك قلنا بان كوسينوس موان اكس هو كوسينوس اكس اللي هي كوسينوس كاري ديال بي سور 2 موان اكس. انا كنعرف بان الكوسينوس ديال بي سور 2 موان اكس هو سينوس اكس، دونك est égal à 1 plus sinus au carré ديال اكس. دونك هذه هي ليكسبرسيون فينال ديال او.